بالماضي ما تغامرش بينا troisième match. شوف، دير حسابك باللي محرز وفيغولي ما دوناش الماتش الاول وما دوناش ال match ال deuxième. ماذا بك ادم وناس دخلتهم deuxième mi-temps، corner ماركا بونجاح. شوف باللي تعرف les joueurs، احنا عندنا، بصح انت ما دخلتهمش يلعبوا titulaires. مواطن جزائري يوجه رسالة قوية لمدرب المنتخب الجزائري جمال بلماضي، طالبا منه إعطاء الفرص لعدة لاعبين في المباراة الثالثة التي تجمع منتخبنا الوطني ضد منتخب موريتانيا. شاهدوا كيف رد عليه. يا سبحان الله، عموره دخلت بدل الماتش. عموره صغير طلع في السما، صغير طلع في السما، دار حاله عموره، دار حاله عموره. ما لعبتوش titulaire، مازال تلعب لي بفيغولي ومحرز وهذاك بن طالب. هذاك دخلوا deuxième mi-temps كي يكونوا عيانين وتكون رابح match troisième، دخلوا يكسر العباد. سبحان الله، دخلوا يغلق به الماتش. يا سبحان الله، دخلوا تعطوا لهم ال but باطل، تمد لهم les pénaltys باطل. سبحان الله، بيناتي كيما هادي كان ما مشيتوش يطيح وهو وحده طاح. انت علاه تضربوا direct؟ زعما l'expérience، تلعبوا في Coupe d'Afrique، نتوما تلعبوا مع مروك هكذا، نتوما تلعبوا مع السينيغال huitième finale بهاد les joueurs. اقسم بالله ما نجوزو كاع في ال deuxième، premier tour ما نجوزوش. قسما بالله deuxième tour هذا ما حنجوزو لو كان تكمل باللعب هذا. يا سبحان الله، 45 سنة تشوف فيك l'Algérie كاع. هذه الجزائر ماشي championnat، هذه تلعب على Coupe d'Afrique، هذه الاعلام تاع الجزائر. ماذا بك باش نفهمك حاجه، نهضر لك كمواطن جزائري، خليهم يلعبوا titulaires troisième match وكي تكون رابح دخل اغلق، دخل محرز ربع ساعه. ما قدرش محرز، عيا محرز. سبحان الله، محرز ماشي كيما كان يلعب في السيتي، ça y est كبير. بونجاح راهو هايل، الله يبارك، بونجاح راهو buteur. بالليل بونجاح عمو راه يتبدل الماتش، تربح بنرجيتك. وبن طالب خليته deuxième mi-temps يلعب، دخل الاخر اللي دخل شياب، دخل نوري. نوري دار faute، غلط، الله غالب غلط، بس la prochaine ما تغامرش بينا match troisième، ما تغامرش بينا، خلينا نربحوا. خاطر كان خسرنا ماتش نولي نحسبوا حساب تاع شحال داروا، شحال ماركاو. جاي نلعب ماتش، انا جاي نربح، انا جاي نحسب حساب انا شحال ايغاليزي وشحال يديروا. troisième match هذا تربحوا، وبالسيف عليك تربحوا ان شاء الله. فهمت خويا؟ دبر راسك تربحوا، parce que عندك la chance الاخرى، وكي تربح نربحوا ان شاء الله، بدل l'effectif تاعك ولعبهم titulaires. عندك les joueurs ملاح، عندك les joueurs الله يبارك، خبيتهم خلاص، هادوك كبروا ça y est. بالماضي بدل، premier match ما دار والو، deuxième match مازالك تلعب فيهم، مازالك ما فهمتك. دينا في l'angoisse، دينا في القنطه. انت l'entraîneur ماشي حنا، حنا عندنا الكراينا بك. لا حول ولا قوة إلا بالله. تشوف ال football بعينك تهبل، واش راهم يلعبوا l'Algérie. طلعت لنا l'angoisse، زعما قلقتنا باللعبة. بدل l'effectif تاعك بإذن الله غتبدل، اغلق اللعب. يحيى محرز دخل عمورة normal، يحيى بالليل دخل عمورة. يا سبحان الله، بونجاح يقعد يلعب، بونجاح يلعب titulaire parce que هو اللي يماركي buteur وماركي troisième. هبلوك، يلعبوا لك على ال moral. والله العظيم ان شاء الله يلحق لك ال message بالماضي، troisième match هذا على ربي وعليك، ما تغامرش بينا يرحم والديك. خلونا نتراجعوا شوية معاكم، au moins نلحقوا huitième finale، معليش ولينا نحلوا باش نلحقوا ال finale. حاوس محرز هذا فيغولي، خليهم يريحوا شوية. بن طالب خليه يروبوزي. ادم وناس دخل retrait ماركا بونجاح. لو كان رابحين دوكا، كان ماشي بينالتي رابحين. ان شاء الله يلحقك message. السلام عليكم. dédicace l'Algérie، 1 2 3، viva l'Algérie. بدل بدل بالماضي بدل. السلام عليكم.